عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده انا عندي هعمل بوريك بالجبنه. طبعا انا قدامكم هنا المقادير، ده بالظبط كيلو دقيق عندي. وانا اول حاجه هعملها هنا، ده عندي ميه دافيه هنا، احط عليها الخميره، باكت الخميره بتاعتي، وهحط معاها معلقه سكر اهو، وهقلبها. وبعد كده هسيبها 5 دقايق نسيبها 5 دقايق. وبعد في حاجات هنا عندي، هنا عندي اقول لكم المقادير: بيكنج باودر، و3 معالق لبن بودر، ورشه ملح. وهنا عندي كوبايتين زبادي، معلقه خل، وربع كوبايه زيت. دي مقادير عندي ايه البوريك بالجبنه. طبعا بعد ما قلبت كده الخميره هسيبها ترتاح 5 دقايق وارجع لكم تاني. ورجعنا لكم تاني. طبعا بعد ما قدامي اهي الخميره بقت تمام كده، الخميره عندي تبقى ناجحه. طبعا هنبدا بسم الله، احط الخميره عندي، وهحط ربع كوبايه زيت، وهحط البيكنج باودر واللبن باودر، ورشه ملح، معلقه كبيره خل، وهحط كوبايتين زبادي، طبعا انا غسلت ايدي كويس جدا. هبدأ بقى اعجن كل المكونات دي مع بعض. طبعا اهي قدامكم انا حطيت كل المقادير، هفضل بقى ايه اعجن كده فيها. طبعا انا حطيت كوبايه وربع ميه دافيه للعجن. طبعا انا بعد ما افضل اعجن فيها كده هسيبها ساعه ونص تتخمر. بعد كده نرجع لكم تاني. طبعا انا لما قعدت اعجن كويس جدا بايدي، بعد كده بقى عملتها ل4 كور. بعد كده هحط قماشه واسيبها تتخمر ساعه ونص وارجع لكم تاني. العجينه اهي بعد ما خمرت، انا طبعا بفردها عندي بالنشابه اهو زي ما انتم شايفين. هبدا بقى ايه اي كوبايه عندكم هبدا اعمل كده. وهبدا بقى ايه احشيها من جوه. شوف اي نوع جبنه عندنا، جبنه براميلي، جبنه قريش، جبنه حادقه اهو كده. وهقفلها كده، وهبدا بقى ايه ابرمها كده اهو. اهو ادي اول واحده عملناها. برضو ممكن نعمل حبه كده ساده وحبه بجبنه، ممكن نعمل حبه بجبنه رومي. طبعا اهو زي ما وريتكم الطريقه. نرجع نبرمها كده اهو كده، نحطها في الصينيه. برضو الباقي كده ممكن نحط عندي جبنه رومي اللي بيحب الجبنه الرومي من جوه كده. ونقفلها كده اهي، نقفلها عشان تكون مقفولة عندي من جميع النواحي اهي زي ما انتم شايفين. ونحطها في الصينية بتاعتي. هكمل بقى بقية العجينة عندي وارجع لكم تاني بعد ما عملنا كل الكمية اللي عندنا. طبعا وانا وريتكم طريقة الحشو ازاي. طبعا هنا بنتي عاملة صوص الشوكولاتة. طبعا انا قايله لكم قبل كده على مقادير صوص الشوكولاتة. واحنا حشينا حبة بالجبنة، وحبة بالجبنة الرومي، وحبة بصوص الشوكولاتة. طبعا انا هنا عندي حطيت معلقتين نسكافيه، مع معلقتين لبن بودر، ومعلقتين ميه، ومعلقه سكر. وهحط لكم برضو المقادير في صندوق الوصف عشان ايه اللي يعرف. طبعا انا هدهن هنا اهو، هدهن كل الكميه اللي عندي كده عشان يديني اللون المحمر اهو. هدهن كل الكميه اللي عندي كده، هيديني طعم هايل
وطبعا البوريك بالجبنة ده بقى ينفع مع شاي بلبن، في اللانش بوكس مع الأطفال وهم رايحين المدارس. الحاجات دي تبقى حلوة جدا، وتتعمل في البيت بدل ما نشتريها من بره. واهو طبعا انا طلعوا معايا كمية كده وكمية كده، كمية صغيرين وكمية كبار شوية، بس هيطلع الطعم حلو برضو. ايه في النهاية اهو دهنت كل الكمية اللي عندي كده زي ما انتم شايفين اهو. كده زي ما انتم شايفين دهنتهم كويس جدا اهو، عشان يديني الطعم المقرمش ويديني اللون المحمر بتاعي. طبعا كمية الكيلو دقيق عمل بالظبط ال3 ثواني دول اهو. انا دهنت كويس جدا يا جماعة اهو الكمية زي ما انتم شايفين باللي عندي. بعيد تاني بشوف لو في حاجة انا ما دهنتهاش، برجع تاني عشان انا ساعات في حاجات ممكن تقع مني يعني انساها اهو. طبعا انا دهنت الصينيه زيت عشان ما حدش بس يقول نسيت، دهنت الصينيه زيت قبل ما احط البوريك بتاعي. طبعا بقى حبه سمسم كده، هنعمل حبه بالسمسم وحبه بحبه البركه. طبعا اللي حابب كده واللي حابب كده، حسب مذاق كل شخص تختلف عن التاني اهو. انا اخلي مثلا كل الكمية دي بالسمسم كده، يديني برضو طعم حلو جدا ومغذي. اصلا السمسم ده ليه فوايد عالية اهو. انا عملت الكمية الصينية بتاعتي دي اهو بالسمسم. هنا بقى هنوع، هنا هحط حبة البركة في البوريك ده بالجبنة. طبعا انا حطيت، هراجع تاني، حطيت جبنة وجبنة رومي، وحطينا صوص شوكولاتة برضو عندي هنا الاطفال بيحبوه يعني. نوعت يعني اي حاجة بقى انتوا حابين تحشوها جوه للشاي بلبن الصبح كده مع الفطار، او الاولاد هم رايحين المدرسة. عندنا الحبة دول هم عملتهم حبة البركة كلهم عشان يبقى حبة كده وحبة كده. طبعا ده هندخله الفرن على درجة حرارة 180 درجة. طبعا انا ممكن اسيب بعد ما اخلص كده، ممكن اسيبه كده مثلا بتاع ربع ساعة وابدأ ادخله الفرن. الكمية اللي عندنا اهو 3 ثواني بعد ما حطينا حبة البركة والسمسم، هنبدأ بقى نحطهم في الفرن على 180 درجة ونرجع لكم تاني مع ورجعنا لكم تاني بعد ما البوريك بالجبنة خرج من الفرن. طبعا انا هوريكم كده يا بنات الحاجة اللي احنا عملناها. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين الجبنة هايلة بجد تحفة. جربوها، انا هحط لكم المقادير والمكونات في صندوق الوصف. طبعا هي زي ما انتم شايفين وطالعه طريه من جوه، وطعمها والريحه بقى حكايه بجد. جربوها هتعجبكم جدا. ودي كانت النهارده حلقتنا من مطبخ شيري، يا رب نكون عجبناكم. متنسوش بقى تفعلوا الجرس ولايك وشير. باي باي.